السلام عليكم الخوت. والحاج ورا الله سبحانه وتعالى قال لك رجم الشيطان ماشي قتلوه. شوف لا حول ولا قوة الا بالله. وهادو ماشي تيرجموا الشيطان، هادو تيتقاتلوا معاه نيشان. والله العظيم الا ضحكوني. شوف ولكن واحد في الاخر زوين كيرجم الشيطان بعقلو، كيدير لها حجيره ايه بشوية. نعم هذا تيبعد، هذا تيبعد باش يجيبها فيه زعما. لا حول ولا الحجاج والله العظيم. هذه هي اللي كيقول لك حجه وزيارة. سير يلاه توصلها. شوف الحاج الاخر. ايه الحبيبي، شوف الراجل، شوف الراجل، شوف الراجل، الله اكبر. كيجيب المسافة بعيدة زعما، فهمتوا، باش زعما يجيبها له في العين. شوف شوف شوف، يجيبها له في العين نيشان. الله اكبر، لا حول ولا قوة الا بالله. وفيدونا تصيبونا الا كان هادشي كيخاصو يدار بحال هكا. حتى حنا المرة الجاية ان شاء الله الا كتب الله ومشينا لذاك المقام نديو معانا شي بياسه بحال هادي. هاي حنا كاع نهرسو ليما الراس ديالو، نحيدوه من الخريطة، ما يبقاش يدور تمايا. خلص على الملعون. الله اكبر. والله الا ضحكوني هاد الناس. واش شفتهم هكا كيتعاملوا مع هاد الشيطان هكا بهاد الطريقة؟ جاتني غريبة، جاني داكشي غريب زعما الصراحة. شوف هذا جايب جباد وكيضحك تا هو عارف راسو شنو داير، جايب جباد زعما الشيطان راه بعيد، فهمتيني، غيجيبها له في العين. الله، هنا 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 جيبها. ما شاء الله ما شاء الله، صحتك سعداتك. لا يحرم شي مسلم. شوف الاخت عاوتاني، يا سلام يا سلام الاخت ياك البارود. زيد. ولكن الاخير الحاج، ها هو الحاج بعقله، الحاج كيعرف يرجم الشيطان غير بشوية كيديرها بحال كيلعب البي. الحاج بعقله طق جيبها فيه نيشان، طق جيبها فيه نيشان. الشياطين هربوا من تما حبيبي. السلام عليكم، هادشي اللي كان. تهلا في راسك.